سلام، كي راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. اخباركم الباويات؟ انا والله راني عارفه راني مغيبه يا حبيبتي، لا من عند ربي الحمد لله ولا من عند العبد، والله ما على بالي، استغفر الله يا ربي غفور رحيم. معليش الشيات خياتي، راني نوجد الفيديوهات، راني نديرهم غير مدرج وبعد كي نكره باش نحطهم. ان شاء الله هذا الفيديو ما نروحش نديره كي خوته هي ونخليه. هيا الشيات خياتي، هنايا جاب لي هذه الدجاجة بغيت نديرها، شوفوا بغيت نديرها باللوبيا، غسلت اللوبيا وحطيتها ومن بعد ضربني في الراس الدجاج، فيه الدجاج المشوي، قلت على ما نديرش انايا دجاج في ال four. هايا بغيت ندير دجاجه، عاود قلت علاه ندير كاع دجاجه، ندير غير نص وهذيك نص الدجاجة كاش ما نديرو بها. هنا الشيء درت، قضبت زعفران، سكنجبير، الحبة الكحله، راكم تشوفوا قد جوج مغارف تاع الخل، الثوم، المعنوس ولا القزبر، ندير فيها مغرف تاع دهان، واحد 3 مغارف حتى 4 تاع زيت، الملح راهي باينة شيات خياتي، الردها راه، ولا بغيتي ديري فيها الزعتر ولا زعتره يجو بنان. الله الله. هيا خبروني حوالكم اخباركم، واش راكم دايرين فيها؟ لاباس؟ هنا شيات بغيت نشاركها بالزيتون وقلت نحط لكم هذا الفيديو كما راكم تشوفوا، قالت لك بعدا خفيف ظريف، ان شاء الله يا ربي يطلع، قولوا ان شاء الله يا ربي. هذه هي شيات خياتي، درك نخلط كلشي، نخلط العديان اللي ما خلاونا لا بعينيهم ولا بودنيهم لا بسنيهم لا بلساناتهم، ما خلاو علينا والو. معليش الحمد لله يا ربي. راني معمره شيات خياتي. هايا بركولي، راني درت دخلت الدار جديدة وانا ندير في المونتاج وما عيطوا، قلت لكم بركولي راني دخلت الدار جديدة، ان شاء الله يا ربي الا كتب ربي راني نشاركها معاكم. اي اول فيديو بالك فيها في القناة ان شاء الله يا ربي، في داري جديدة، راني في الافكات الحمد لله يا ربي. في ما كنت في استوديو كي قالت لك وحده، راني في الافكات. هذه هي شيات خياتي، قضبت هذيك الدجاجة مرمت لها جدها، دخلتها رواحي هنا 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 هنا، كاش غدا خرجتها فيها، بصح دخلتها فيها هذيك الغدة بالحنان بالحب بكل شيء باش تجيني بنينه، راكو عارفين. هذه هي خياتي. هنا خليها تتمارينا واحد لا ساعة ساعتين، ما بغيتي ما تدخليهاش تمارينا ديريها تمتم، ديريها كيما يبغي خاطرك. جبنا الكاعط هذا تاع الورق الطهي كيما راكم تشوفوا، درناه في وسطه وزدت درتي عليه الشيرات. هنا تقدروا ديروا قد فنجان تاع ماء، تقدروا تستغنوا على الماء. انا شي درت الماء هذاك علاش بغيت هذاك ال bouillon باش نزيد نزاوده في الزيتون مع الفريت. صاي الشيرات نتوما حتى تقدروا تستغنوا كامل على هذاك الفنجان تاع الماء. صاي الشيرات خياتي، هاي انا ما بينتها لكمش هنا بصح راني درته للامانة، قالت لك وحده للامانة. هاي هانا خياتي غميتها مليح، ومن بعد عادة باش درت السلوفان هذاك ولا الالومنيوم. خاتي قال لك مضر للصحة، حنا حاجة اللي قلنا مضر للصحة ما نديروهاش، مش عارفه هذا الكعط لا مضر ولا صحي. هانا خياتكم والله ما على بالي تنشوف لا مضر ولا صحي. قال لك papier cuisson، هانا درنا ال papier cuisson خياتي. هيا توحشتوني ما توحشتو، خلوا لي في التعليق اللي بغاني واللي توحشني خلي لي في التعاليق، هذا ما كان. هيا الشيات خياتي كما كتشوفوا هنا غادي نغطيها ندخلها لل four، نكون مسخنه ال four باينة، ونديرها في كما نقولوا في الرف الزاوج ونخليها طيب في خاطرها. كي نشوفها طابت نعاود نولي لكم. هذه هي. والله يا شيرة خياتي كفنتها غاية لاباس. هنا البنات بعد ما طابت لي خرجتها من ال four شيرة خياتي، صاي دخلت فيها المغرف، دخلت فيها الفرشيطه، دخلت فيها قالت الكيردو، دخلت فيها كل شيء، خدمي صاي لقيتها طايبه. الله الله. شا درت رحت جبت باش تعطيك هذاك اللون الاحمرار هذاك الفوقاني حبيبتي، وهذا السر بالك ما مش عاطيناه لكم. حبيبتي وخيتي انا روحي نعطيه لك، انا وديته غير من اليوتيوب ما نكذبوش صراحة تنقال. قالت لك اختي هنايا رحت قضبت هذيك المغرف تاع العكري مع المغرف تاع الدهان، درتها بودره كيما راكي تشوفي ولا كريمة. يا حبيبتي وطليت ما خليت لها حتى جهة، خيلت روحي راني بيكاسو ولا مش عارف كي يقولوا لها، هي وقعد يلون، اعطيه اعطيه اعطيه. هيا حتى لونتها كيما كنتو تشوفوا كامل، دخلتها ال four وخرجت ودرتها قالت لك وحده بالقلب وبالحب بالمحبة وديكو منا ومنا. ايا وجاتني حلوة كي السكر. شوفي حبيبتي انتي داخله الكوزينة. مطيبه مطيبه. سمي بسم الله واتكلي على ربي. تجي تقولي ليه يجي نهارات نكرهو حتى باش ندخلوا الكوزينة وحنا مشنفين وحنا حالتنا حاله، بصح كي تجي ديك الذوق هذاك الماكلة تقولي درتيها حاشاك بكرعيك ماشي بيديك، ويكونوا كلشي كاين ومرات ما يكون والو. كي تدخلي لها بالحنان ومسميه عليها بسم الله وتقولي بلي لازمني نطيب وليداتي ونخمم لهم باش نطيب لهم كلشي، هذيك الماكلة تجي كي السكر. هيا ما تقنطوش راحكم شي خياتي، طيبوا وسكتوا. ها هي شوفوا الدجاجة تاعي كي خرجتها، شوفوا جات حمراء، شهيتكم في الجنة خياتي. تقدروا ديروها بالفخوذه، تقدروا ديروا الجنحات، ديروا كل شيء اللي عندك تقدري ديريه في الدار به. درك انا غادي ندير، شفتوني درت شوية تاع زيتون، دوك نشاركها بالزيتون، ودرت السلطة ولا فريت. الحمد لله يا ربي على النعمة تاعك. درتها في الفطور كما راكم تشوفوا. وهنايا جيت نحطها في الفريت تاعي، وكما قلت لكم هذاك الفنجال تاع ال bouillon ها هو لا، شوف كي عطا خلى لي هذاك ال bouillon عاقد بنين الله الله، حتى وما درتش فيه الزيتون تقدروا غير بهذاك ال bouillon ديروا. درنا شوية سليطه كما راكم تشوفوا. الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم خياتي، ما تبخلوناش بلايكاتكم، لا كنتو جداد تشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد، وطلبوا لي ربي يهديني نولي لقناه الشيرات. والله العظيم راني كل ما نقول ندير فيها الفيديوهات بسم الله الرحمن الرحيم ما عرفتها، قالت لك وحده عين ما عرفتها، مانيش عارفه والله ما عرفتش هي خياتي. خلوها على ربي، خلوها على ربي. قلت لكم هذا الفيديو مش عارفه غادي نحطه ولا ما نحطهش. ايوا هذه هي شيات خياتي، والله انا نضحكوا، نبغوا نقصروا، نبغوا نفاجئوا على غمتنا. déjà حنا انا وراني عايشه شيات خياتي، راني عايشه غير في اليوتيوب مع الشيرات. هذه طيبت، هذه دارت، هذه دارت، هذه دارت روتين، هذه دارت، نتحفز نقول نروض ندير، على خاطر انا عندي قناة نوجد كل شيء وبعد كي نكره. ايا ان شاء الله يا ربي من القدام بالك ندير فيها روتينات، بالك ندير فيها هاك، بالك مانيش عارفه. l'essentiel نشوفوا كيفاش الحالة، نشوفوا كيفاش جات تشهي، شهيتكم في الجنة وتتفتت. شوفوا غادي نطلع لكم غير هكا تشوفوا جات كي قالت لك وحده ما عندي ما نقول فيها. وسر الاحمرار نقول لكم ونعاود لكم انكم ديروا هذيك المغرف تاع العكري مع المغرف تاع الزبدة، تخلطوهم مليح، تخلوهم كي الكريمة وتغلفوا بها. هذه هي الفيديو تاع اليوم، نشكركم بزاف، مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله. تبقاو على خير حباباتي.